السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله كامل تكونوا بخير وكامل في احسن الاحوال. كما عودتكم ديما نجيب لكم جديد في العروض العقارية. العرض تاع اليوم رجعت لكم بعرض بيع الشقة سكنية. هذه الشقة من نوع F3 جاية في حي التساهمي القديم مازوكا، التساهمي الاولين في العلمه اللي يديروهم في حي مازوكا. قلت لكم هذه الشقة جاية في الطابق الثاني بمساحة 79 متر مربع، مخدومة خدمة عصرية، خدمة ما شاء الله. بالنسبة للسومه ديما نخليكم السومه في اخر الفيديو. اليوم نتوما اللي تعطيوني السومه، لازم تركزوا معايا مليح وتفرجوا الفيديو بدقة وتعطيوني في الاخير شحال السومه تاع الدار هذه. يعني السومه من عند المشتري اللي راح يشري هو اللي يعطيني السومه، لانه احنا ما سموناش اطلاقا، خليت السومه على المشتري. قلت لكم من نوع F3 جاية في الطابق الثاني، يعني مش عالية، وفيها 79 عقد رسمي، الوثائق تاعها صافيين، الكتابة طبعا راح تكون عند الموثق. فيها صالة استقبال، مطبخ وغرفتين وباقي المرافق الضرورية. هذا الشقة معاودة جديد، مازالت حتى ما سكنوهاش بعد ما عاودوها، خدموها خدمة هايلة. يعني شوفوا الله يبارك كل حاجة في بلاصتها ما شاء الله، خدمة عصرية نظيفة جاية في الأبيض كامل، يعني تحسها كبيرة منشرحة ضاوية، وزيد انها قريبة لجميع المرافق الضرورية. جاية في وسط المدينة، قريبة للابتدائي الدمدوم، قريبة لجميع المرافق، يعني تحبوا تمشيو تمشيو، بلاصتها هايلة. شوفوا لي خدمتها جديدة، مازال هنايا حتى ما ركبولهاش هذوك les spots light، وعندها واجهه للطريق الكبيرة تاع مازوكا. منين هذاك مركز تصفية الدم، منين المسجد، منين كلش قريب ليك، مقابلين منا مباشرة السكان. بلاصتها هايلة. شوفوا الله يبارك الارضية، ال plafond، كيفاش خادمها خدمة moderne عصرية وباهيه و simple، ما فيهاش هذاك الالوان، كثرة الالوان هذيك اللي تعطيك عمل الوان. هذه جاية simple وباهيه. قلنا كما شفتوا صالة استقبال جاية هكذا شوية مفتوحة. هذه هنايا الغرف. بالنسبة للنوافذ، الابواب عفوا كامل PVC، double vitrage، فيها كامل تدفئه مركزية، يعني من نهارك تسكن نظيفة جديدة ما شاء الله. يعني دي حوسوا على يسكنوا في دوار السوق ولا يسكنوا في مازوكا ويسكنوا قراب البلاد وتكون مش عالية، هذه جد مناسبة. وهذه هي قلت لكم اول تساهم يديروهم في العلمه هما هذو تاع مازوكا، تاع حي مازوكا. هذه الغرفة الثانية. شوفوا les volets، النوافذ، كلش مخدوم. شوفوا انا اول مرة نصور في التساهمي هذا هنا تاع مازوكا، وما عنديش يعني بالاسعار بالضبط شحال دير، على بها خليت لكم السومه من عند المشتري، نتوما اللي تسومونا فيها. ما كنا نعطيها سومه قادر نظلمها، نعطيها اقل والله نعطيها اكثر، ما لا خليناها اللي راهو intéressé باش يشريها والله عجباتو يجي يشوفها، طبعا راهي فارغة، يجي يشوفها ويسومنا فيها حسب السوق طبعا. هنا عندنا المطبخ. المطبخ راهو جاهز من الارضية، من ال faïence، من plafond، من كلش. نحطو غير المطبخ برك. هما ما جهزوش المطبخ باش كل واحد يديرو حسب الرغبة تاعو. كاين اللي يحب الخشب، كاين اللي يحب الالومنيوم، كاين اللي يحب النوعية الرخيصة، كاين اللي يحب النوعية الغالية. مولاها خلاها هكذا حر باش اي واحد يركب المطبخ كيما حابة هو. هنا كاينه لوجيا دايرين فيها خزان ماء. شوفوا وهنايا النافذة هذه الواجهة الامامية منين ندخلوا، منين ال parking تاع من الباطمه، عندها واجهتين، واجهه لل parking وواجهه لحي مازوكا الكبير، الشارع الكبير هذاك منين السكان. نزيدو نشوفوا الحمام والدوش ونكونوا كملنا la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم. شوفوا يعني مخدوم كلش من النوعية الرفيعة، في ال faïence، dalle de sol، يعني كلش مخدوم مليح. كاين مجفف، كاين نافذة للتهويه، مديرين نيفادا باش تمد الضوء، كاين مرش و lavabo meublé. وهذه هي. دوكا اي واحد عجبته الشقة هذه ولا راهو intéressé باش يشريها، مرحبا بكم عندنا في المكتب تاعنا ولا عيطونا بارقام الهاتف. المكتب راهو جاي في المركز التجاري تيجر، الطابق الثاني، العلمة، ولاية سطيف، شارع اول نوفمبر. احنا مقابلين وكالة اريدو بالضبط، ولاصقين في تريش فون اللي يبيع الهواتف النقالة. دوكا ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم بزاف بزاف وسلام.